Salam tout le monde, j'espère que كامل راكم بخير. Alors اليوم جيت بلا toute première vidéo ديالي اللي هي صبيحة معايا une morning avec moi. Alors dès que je me lève le matin, il faut savoir que نوض أنا بكري. Je prends la direction تاع la salle de bain, je fais ma petite toilette en utilisant هاد les produits. Surtout هذا le gel nettoyant تاع أبو سعد, il est magnifique. ودايما معايا لود كولون ديالي ما نوتيليزيها كوتيديانمون. alors après je prends la direction تاع لا شامبر تاعي باش ما نعاودش نرقد vu que je me lève tôt. كما قلت لكم دونك الحاجه الاولى اللي نديرها سي نواسي لو لي تاعي, نخرج لاكوات ولي كوسان تاعي للطاقه باش يتهواو, و ابري نفرش نخليهم ان مومون ونعاود نفرش لو لي تاعي. الوغ هنا كنت حابه نوري لكم لاكوات اللي راني نوتيليزي فيها. الوغ جو لي اشتي ا بيتي بري وهايله بزاف سخونه, صوف لا طاي تاعها الي ان بو بيتيت بارابور لو لي تاعي, مي سينو هايله وكيما قلت لكم ا بيتي بري. الوغ هنا راني دايرت لها لو كاش, ماشي هي دايره هكذا, هي الي بلونش, وهدايا سي ان كاش كوات اللي جاي من الفوق. كيف مام هو يلي مانيفيك, وشريته في اون بوتيك جايه في رويبه. لا بروبريتير تاع المغازا هايله ولو بري تاعو هايل, صوف كو عندها ديجا ان مومون ملي شريته, ça fait presque une année on va dire. après نروح لا كويزين باش ناخذ لو بتي ديجوني تاعي. بتي ديجوني تاعي il est tout simple. des fois ça dépend les journées, des fois نحب ناكل الصباح bien, des fois لا surtout كي نكون وحدي في الدار, دونك ما عنديش فريمون بزاف لابيتي. alors هنايا جي بريباري لو كافي نوار تاعي, ما نقدرش بلا بيه, ما نقدرش كامل نحل عينيا بلا بيه, je peux pas entamer ma journée. et j'ai préparé البارح كنت بريباريت لو جو داناو تاع لا روسيت تاع صلاح الناش, بزاف بنين ومعاه دي ترونش دو بان اللي درت فيهم شويه باتي شويه طوماط ان بو دوليف. اي جو مانستال في لو صالون باش نقرا لي زيميل اللي لحقوني, نشوف واش عندي, اي سورتو نشوف كلكي روسيت بور مانسبيري على الفطور تاع اليوم. même si اليوم عندي ديجا الفطور بريباري, مي جو برون دي زيدي هكذا pour le dîner. اي هذا هو سي المومون بريفيري تاعي, لو بتي ديجوني تاع الصباح كي نقعد ونشوف و جو سوي اليز اي تو. وهنايا كنت نشوف لا روسيت دو سميرة ديزات, سي اون يوتيوبرز اللي نحبها بزاف ولي فريمون تبعها ولي ريسيت تاعها كامل غيوسيت. الوغ هنايا رحت كي كملت ديباراسيتو ورحت لا كويزين, درت الماء, غسلت الماء اللي كانوا عندي. وهنا كنت حابه نوريكم هذه لاستوس تاع لا بوتاي هاديه. الوغ هاديه لا بوتاي تاع ان ديزودوريزون, انا درت فيها لا جافيل باش تجيني سهله, باسكو انا نحب بزاف نوتيليزي لا جافيل, اي كوم افيك لا بوتاي اي تو سي ان بو ديفيسيل, دونك درتها في هذيك تاع لو بشيت اي سي تري براتيك. Là, je vais direction le parterre. Bon, ma خملت. Alors, je vous ai pas tout filmé parce que ça prend beaucoup de temps en fin de compte. Mais bon, alors là, je vous ai montré باش نغسل باش je fais le parterre تاعي et tout. Et à la fin, bien sûr, sans oublier التعطير اللي هي l'étape اللي نسناها كامل من le ménage. Alors, ندير partout le désodorisant تاعي باش تقعد الريحة. Et croyez-moi, هذاك le désodorisant اللي وريته لكم يقعد toute la journée. alors là رحت direction عاودت لا كويزين تاعي باش جو بريبار une petite salade, بصل طوماطيش وشويه باتي, دي زوليف وزيت زيتون. alors كانت عندي قلت لكم بلي كنت ديجا مطيبه الفطور البارح العشاء شاطلي, دونك comme on est deux à la maison, donc y a pas lieu نزيد نطيب, je préfère نطيب في العشاء خير. وهنا زدت une petite salade كيما راكم تشوفوا, هي توت سامبل وبنينه وتشبع فريمون مع واش كنت مطيبه. الوغ هنا نكمل في لاصاله تاعي, ما بقى لي غير نوري لكم لا طابل تاع الفطور تاعنا اللي توت سامبل.
j'espère تعجبكم j'espère تاني تعجبكم la vidéo parce qu'il reste pas beaucoup باش تخلص. J'espère هاد la toute première vidéo تاعي نكون au moins je l'ai réussi un peu. قولوا لي في les commentaires ولا عجبتكم ونتلاقاو إن شاء الله dans pas longtemps dans une autre vidéo.